السلام عليكم خوتي الطلبة. في هذا الفيديو غادي نهضر على الديفينيسيون اي جينيراليتي ديال ايتود دو سوليوشن داسيدو بازيك. بالنسبة برومييرمون الديفينيسيون اي جينيراليتي عندي لا نوسيون داسيد اي دو باز. بالنسبة للأناسيد، الأناسيد est un espèce chimique qui est capable pour céder un proton au plus. يعني هو واحد الاسبيس شيميك اللي قادر انه يعطيني دي بروتون واحد ولا اكثر. مثلا في هاد الرياكسيون عندي AH كيعطيني A موان بلس ان بروتون، يعني H بلس، يعني يعطاني هاد AH اسيد عطاني ان بروتون. بالنسبة لإن باز، une base est une espèce chimique qui est capable pour capter un proton au plus. يعني واحد لا باز هي واحد الاسبيس شيميك اللي هو قادر انه يشد ليا العش بلس ولا اكثر، واحد ولا اكثر. مثلا في هاد الرياكسيون عندي بي لا باز بلس اش بلس كيعطي ليا بي اش بلس بي اش بلس، دونك ديك لا باز هزات ليا داك لاش بلس. بالنسبه للكوبل اسيدو بازيك، اش كيعني الكوبل اسيدو بازيك؟ مثلا في هاد الرياكسيون عندي اش كيعطيني ا موان بلس اش بلس. عندي اش est un acide conjugué de la base A-، هي l'acide conjugué ديال لا باز A-. وبالنسبه ل A- العكس، هي لا باز conjugué ديال l'acide AH. دونك الكوبل ديالي هو AH sur A-. بالنسبه للبروبريتي اسيدو بازيك دولو، يعني لا بروبريتي ديال لو. مثلا في هاد الرياكسيون عندي H2 كيعطيني H بلس بلس OH موان، دونك الكوبل ديالي هو H2 OH موان. في هاد الرياكسيون عندي لو لعب ليا الدور ديال لاسيد، سيت ان اسيد. في هاد الرياكسيون لو عندي ان اسيد. بالنسبه لهاد الرياكسيون الاخرى اللي هي H2 بلس H بلس كيعطي ليا H3 بلس، لا كوبل ديالي هي H3 بلس سور H2O. الا شفتو في هاد الرياكسيون الثانيه عندي H2O جوي ان رول ديال لا باز، يعني هو ان باز في هاد الرياكسيون. دونك لا سوم ديال لا رياكسيون هي، يعني عندي في هاد اش غادي نستنتج في هاد لي دو رياكسيون ان لو سي ان نون فوليت، يعني مره كيلعب ليا الدور ديال لا باز، مره كيلعب ليا الدور ديال لاسيد. دونك لو سوم ديال لا رياكسيون هي جوج لي موليكول، دو موليكول ديال لو كيعطي ليا H3 بلس بلس و H موان. بالنسبه لا تمبيراتور 25 دوغري، عندي لا كونستانت ديال هاد الرياكسيون هي H3 بلس فوا او H موان على H2O او كاري، اللي هي كتساوي ليا لا كونستانت ديال هاد الرياكسيون هي 3.24 فوا 10 على بويسونس 18 على بويسونس 18. pour des solutions suffisamment diluées، يعني في لي سوليوشن اللي suffisamment diluées، دونك يعني هما ديليي، عندي H2O كتساوي ليا ان سور في، الكونسونطراسيون ديال H2O كتساوي ليا ان ديال H2O سور في، كتساوي ليا ديك ان هي ام بتيت ام سور غروند ام، دونك داكشي علاش عوضتها، يعني بتيت ام سور غروند ام فوا في. الا شفتو عندي ام سور في هي رو لا ماس فوليميك ديال لو سور غروند ام، عوضتها دونك غادي نلقى رو سور غروند ام اللي هي كتساوي ليا دونك اش دوزو كيساوي ليا هي 1000 غرام سور ان لتر، يعني ان كيلوغرام سور ان لتر. داكشي علاش لقيت الرو ديال لوك ايتيكالا ان، ولكن عندي لا ماس مولير بالغرام، دونك غادي نعوض ديك الكيلوغرام بالغرام. غادي نلقى 1000 غرام سور هي لا ماس سور سميتو 18 غرام سور مول فوا ان لتر، حيت لا ماس فولوميك ديالو هي ان كيلوغرام سور ان لتر. دابا عندي عوضت ديك الكيلوغرام الغرام، لقيت 1000 غرام على ان لتر. داكشي علاش لقيت كتساوي ليا 55.5 مول بار لتر، يعني الكونسونطراسيون ديالو هي 55.5 مول بار لتر. دونك غادي نرجع ديك الكونسونطراسيون ديال لحداك، غادي حيت عندي اش 3 بلس فوا او اش موان سور اش 2 او كاري، غادي نرجعها لحداك غادي تولي ليا فوا، دونك في الكونسونطراسيون ديالو فوا على بويسونس 2 كتساوي ليا اش 3 بلس فوا او اش موان اللي هي كتساوي ليا كا او. ديك كا او هي
البرودوي يونيك ديال لو، اللي هي كتساوي ليا 55.5 او كاري فوا ديك 3 فاصل الكونستونت كا اللي هي 3.24 في 10 أس ناقص 18 كتساوي ليا 10 على بويسونس موان 14. دونك هاد كا او كتساوي ليا اش 3 او بلس فوا او اش موان كتساوي ليا 10 على بويسونس موان 14. هو البرودوي يونيك ديال لو، يعني لا كونستونت ديال لا رياكسيون، البرودوي يونيك ديال لا رياكسيون لو. بالنسبه سميتو دونك عندي اش 3 او بلس كتساوي ليا او اش موان كتساوي ليا 10 على بويسونس 7 على بويسونس موان 7 مول بار لتر. يعني في هاد سميتو غادي نلاحظ واحد لا غومارك اللي هي سي اش 3 او بلس سوبيريور ا موان 10 على بويسونس 7 على بويسونس موان 7، كتعطي ليا كان داك الميليو اللي عندي سي ان ميليو اسيد. وبالنسبه ل اش 3 بلس كيساوي ليا 10 على بويسونس موان 7، كنقول بلي داك الميليو اللي عندي هو الميليو نوتر، حيت لا كونسيدراسيون ديال لاباز كيساوي ليا الكونسيدراسيون ديال لاسيد. وبالنسبه ل اش 3 بلس على بويسون انفيريور ا 10 على بويسونس موان 7، كنقول بان داك الميليو اللي عندي هو ميليو بازيك. بالنسبه للنوسيون دو بي كا ا كوبل دو ريفيرونس، لا كوبل دو ريفيرونس ديالي هو بي كا ا كتساوي ليا 0. كناخدو ان كوبل ديال ريفيرونس اللي هو ديال اش 3 او بلس سور اش 2 او. هذا البي كا ديالو كيساوي ليا 0، داكشي علاش خديتو ان كوبل ديال الريفيرونس. عندي اون سوليوشن اكوز عندي اش 3 بلس اش 2 او كيعطي ليا ا موان بلس اش 3 بلس. يعني لا كونستونت كا ديال الرياكسيون هي ا موان فوا الكونسونطراسيون ديال لو كونسونطراسيون ديال لي برودوي على الكونسونطراسيون ديال لي رياكتيف. عندي ا موان الكونسونطراسيون ا موان فوا الكونسونطراسيون ديال اش 3 بلس سور الكونسونطراسيون ديال ا اش. شكون هي كا ايتان اي لا كونستونت d'acidité. Il dépend de la température et la capacité, là, et la caractériser la force de l'acide AH en solution aqueuse. يعني قال لك هنا باللي ديك كا لا كونستانت كا ديبوند بلا تمبيراتور و ديبوند بلا فورس ديال لاسيديتي ديال AH. حيت الا كان عندي لا فورس ديال AH الا كان عندي كبير، دونك يعني كيعطي ليا النشط دغيا، يعني يعني اسيد فورت مثلا. نهضروا نيت على هاد سميتو واخا مازال ما وصلناهمش. يعني لازيد فورت ما كتكونش عندهم كا، يعني ديبوند بديك سميتو. يعني كلما كي اسيد فيبل ولكن كيقرب ليا لاسيد فورت كتكون عنده كا كتصغر صافي، حتى كنلقى كتساوي لي زيرو اللي هي في ديك لاسيت. فاش كيكون عندي فورت ما كنلقاش كاع اصلا، ما كتكونش عندي سميتو ديك لاسيت فورت، ما كتكونش عنده البي كا ديالو. دونك كنلقى البي كا كتساوي ليا موان لوغ ديال كا، و كا كتساوي ليا موان 10 على بويسونس بي كا. عندي النوسيون ديال بي كا بي كا بي، يعني البي كا لا بي كا ديال لا باز. البي كا بي سي ان ديال لا رياكسيون لا باز، لا كونستانت تاع رياكسيون بازيك. اون سوليوشن اكوز عندي بي بلس اش 2 او كيعطي ليا بي اش بلس او اش موان. كا بي كتساوي ليا هي لا كونستانت لي رياكتيف لي كونسونطراسيون سور الكونسونطراسيون ديال لي رياكتيف. عندي بي اش بلس فوا او اش موان سور بي. دونك كا بي اي لا كونستانت de la basicité. Il ne dépend que de la température et il caractérise la force de la base B. يعني قال لك هنا باللي لا كونستانت ديال كا بي هي واحد لا كونستانت لا بازيسيتي ديبوند متعلقه بلا تمبيراتور اي لا كاركتيريزي لا فورس دو لا باز. يعني ديك القدره د لا فورس ديال لا باز. كلما كتكون عندي حيت لا باز كلما كتكون عندي سميتو كتجي لا باز فورت، كلما كتكون عندي بي كا كتكون كبيره صافي.
دونك يعني سميتو هي متعلقة داك كابي متعلقة بلا تمبيراتور ولا فورس ديال لا باز. عندي لا غولاسيون اونتر بي كا ا اي بي كا بي. فهاد الرياكسيون عندي ا اش بلس اش 2 كتعطي ليا ا موان بلس اش 3 بلس. دونك كا ا اللي هي كتساوي ليا ا موان فوا اش 3 بلس سور ا اش. لا رياكسيون ديال لا باز اللي هي ا موان سي ان باز بلس اش 2 كيعطي ليا ا اش بلس او اش موان. عندي كابي ديالها هي ا اش ما تلفوش حيت بدلت ديك بي ب ا موان باش نبين لكم لا غولاسيون ما بين كا ا و كا بي. لا ما تشوفوا ا موان وتقولوا حيت انا الرياكسيون ديال لا باز كيخرج ليا من في لي برودوي ديالي او موان وفي الرياكسيون او اش موان وفي الرياكسيون ديال لاصيد كيخرج لي اش 3 بلس. هذا هو اللي مهم. دونك كا بي كتساوي ليا ا اش فوا الكونسنطراسيون ديال ا اش فوا الكونسنطراسيون ديال او اش موان سور ا موان. دونك كا ا فوا كا بي كتساوي ليا هي ا موان اش 3 بلس سور ا اش فوا ا اش فوا او اش موان سور ا موان. غادي نختزل ب ا موان غادي نختزل ب او اش ب ا اش غادي نلقى بلي هي كتساوي ليا كا او. غادي يبقى ليا اش 3 بلس فوا او اش موان اللي هي كا او. دونك اون كا ا كتساوي ليا 10 على بويسونس موان بي كا ا اي كا بي كتساوي ليا 10 على بويسونس موان بي كا بي. دونك كنلقى 10 على بويسونس موان بي كا ا فوا 10 على بويسونس موان بي كا بي كتساوي ليا هي 10 على بويسونس موان كا او. كا او عندي هي 4 سميتو اصلا عندي كا او كتساوي ليا 10 على بويسونس موان 14 صافي حطيتها. فينالمون عندي بي كا ا بلس بي كا بي كتساوي ليا 14. الا دخلت سميتو الا حيدت لك لي 10 على بويسونس موان حيدته في بي كا ا حيدته في بي كا بي غادي نحيدو حتى في سميتو 10 على بويسونس 10 على بويسونس موان 14. دونك دابا غادي نهضر على الكلاسيفيكاسيون دي كوبل اسيدو بازيك. Les couples acido-basiques sont classifiés par référence à l'eau. يعني عندي les références اللي خديت هما ديال l'eau. La première référence هو ديال pKa ديال H3O plus sur H2O كتساوي ليا 0. وبالنسبة ل pKa ديال H2O OH- كتساوي ليا 14. يعني في البيك في دونك في هنا فاش عندي لاسيد عندي لاج دوزو جوي ان رول ديال لا باز لقيت البي كا ديالو كتساوي ليا 0. وبالنسبه لفاش جوي ليا الرول ديال لاسيد كنلقاه كتساوي ليا 14. البي كا كتساوي ليا 14. دونك كنلقى هنا بحال قلتي داك لي كوبل ديال الاسيدو بازيك رتبتهم على حساب لي بي كا ديالهم معتمد على جوج ديال لي ريفيرونس. لي ريغل عندي لا بروميير ريغل هي بلو ان اسيد اي فورت بلوس سون بي كا ا اي فيبل. يعني كلما هنا فاش قلنا ديك لا فورس ديال لاسيديتي سميتو اللي كيتعلقوا ليا اللي كيأثروا ليا على كا ا هنا حيت عندي بلو ان اسيد اي ان فورت يعني كلما لاسيد كيمشي ليا كيولي فورت كلما بي كا ا ديالو كتولي فيبل حتى كتكون كتنعدم ليا في ديك لي زاسيد فورت. عندي لا دوزيام ريغل اللي هي بلو ان اسيد اي فورت اي بلو سا باز كونجوغي اي فيبل. يعني كلما كيكون عندي لاسيد فورت كلما لا باز كونجوغي ديالو كتكون فيبل. لا تروازيام ريغل اللي هي بلو اون باز كونجوغي اي فورت بلو سون اسيد كونجوغي اي فيبل. العكس كلما لا باز كتكون فورت كلما لاسيد كيكون فيبل. دابا غادي نهضر على الريغل ديال غاما. عندي لا ريغل ديال غاما يعني كيفاش كندير واحد لا رياكسيون واحد الميلونج ما بين ان اسيد ان باز. مثلا في هاد الرياكسيون عندي الا شفتو لا بي كا ا ديال بي كا ا 1 كاينه الفوق وبالنسبه لبي كا ا 2 كاينه لتحت. دونك بي كا ا 1 كبير على بي كا ا 2 صافي صغيره على بي كا ا 2. دونك لاسيد ديال بي كا ا 1 اللي هو اسيد 1 بلس غادي يتفاعل ليا مع لا باز 2 ياك باش يعطي لي لا باز 1 بلس ان اسيد 2. ما يمكنش ان اسيد
اللي عنده البي كا 1 كبيرة يتفاعل مع لاباز اللي عنده البي كا 1 صغيرة. لاسيد اللي عنده بي كا 1 صغيرة هو اللي كيتفاعل مع لاباز اللي عنده بي كا 1 كبيرة. صافي. لا غيكل تو اسيد tout l'acide réagit sur toutes les bases situées au-dessus يعني لتحت de Louis sur l'échelle de pKa. يعني قال لك هنا لاسيد كيتغير مع لي باز مع تو لي باز اللي كاينين لتحت منه ديالو في ليشيل ديال البيكا. قال لك هنا غادي نهضر على الكالكول دو لا كونستون دو لا رياكسيون. يعني كيفاش كندير نكالكولي لا كونستون دو لا رياكسيون. عندي اكزامبل، خديت البيكا 1 ديال سي اش 3 سي او اش سي اش 3 سي او موان اللي هي كتساوي لي 4.7. وبالنسبه للبيكا 2 ديال ان اش 4 بلس سور ان اش 3 كتساوي لي 9.8. دونك هنا كنستنتج انطلاقا من لا ريغل ديال غاما بلي ان لاسيد ديال اللي هو سي اش 3 سي او اش كيتفاعل ليا مع ان اش 3 و كيعطي ليا ان اش 4 بلس سي اش 3 سي او موان. دونك لا كونستونت ديال لا رياكسيون كنديرها هي لي كونسونطراسيون ديال لي برودوي سور لي كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف. هنا كنضرب اش 3 او بلس. هاد الرياكسيون الاولى هي الثانيه، حيت غير ضربت الكونسونطراسيون ديال اش 3 بلس الفوق وزدت لتحت، يعني درت فوا اش 3 بلس الفوق وفوا اش 3 بلس لتحت. الا اختزلت غادي نرجع للرياكسيون الاولى. الا لاحظتوا هنا هذه هي لا كونستونط اسيديتي ك 1 ياك، وبالنسبه للاخرى هي العكس، واحد على الكونستونط اسيديتي ديال ك 2. صافي. دونك غادي نلقى ك 1 كتساوي ليا ك الكونستونط رياكسيون كتساوي ليا ك 1 فوا 1 سور ك 2 ك 2. صافي. دونك كنلقى هي 10 لا بويسونس موان ك 1 كندخل 10 لا بويسونس موان، ولتحت كنلقى 10 لا بويسونس موان ك 2. دونك كنلقى 10 لا بويسونس موان 4.7 ولتحت سور 10 لا بويسونس موان 9.2. كنلقى في الاخر 10 لا بويسونس 4.5 اللي هي سوبيريور 1. دونك ملي كتكون عندي لا رياكسيون سوبيريور 1 يعني ليكيليبر ديالي فيغ سميتو يديبلاص فيغ لا دغوات، يعني لو سونس 1 كيمشي ليا لو سونس 1. وكنستنتج واحد الرياكسيون واحد سميتو الملاحظه اللي هي واحد لا رومارك اللي هي لا رياكسيون ديالي سي ان رياكسيون كونتيتاتيف. يعني كيسك سافو دير كونتيتاتيف يعني عندها كيم كتنتج ليا بزاف، يعني كونتيتي كتنتج ليا واحد لا كونتيتي كبيره. داكشي علاش كنتسمى لا رياكسيون كونتيتاتيف.